ويلكم ويلكم تو كايرو. يو ديدنت فيزيت. طب بتعمل ايه يا جميل؟ بتعمل ايه ده وقت بسلي نفسي ساعات الباتشا؟ احنا بقينا كام واحد دلوقتي يا باشا؟ انا كل اصحابي جم تقريبا، بقينا دلوقتي 545. 545 حلو، يعني فاضلنا 10. اه يعني يكادوا يكونوا سهلين بس هم صعبين جدا. هنجيبهم ازاي دلوقتي؟ خلاص بقى نخطفهم من عند مازو. نخطفهم من عند مازو ازاي؟ انت الواد مازو ده مجنون، ممكن يعمل اي حاجه، ممكن يخش هنا يطوق الضرب فينا. يعني احنا مجنونين بقول لك. طب والعمل هنعمل ايه؟ ناقص 10. 10 رب ابعت ابعت. امسك يا جميل، ربنا يكرمك يا سعاده البيت. ايه الاخبار؟ تمام، هو شويه كده هيبقى زي الفل ان شاء الله. طب حضرتك بتعمل ايه؟ حضرتك مش المفروض تفضل جنبه عشان لو احتاج اي حاجه؟ يا استاذ احنا عملنا شغلنا، لو حضرتك حابب تقول المستشفى انا تحت امرك. لا مستشفى ايه؟ طب معلش حضرتك ممكن تلف على المعازيم كده تشوف لو حد مثلا مش متطعم كده. يا استاذ احنا مش فاضيين، احنا ورانا اشغال. الحمد لله بقيت كويس. شفت اهو تعب تاني اهو. آه. مين اللي قتله؟ ربنا يجازي ولاد الحرام ساعة ده. لا قتله ايه؟ ده عايش، ده صاحبنا على فكرة. حضرتك عملت محضر لكام واحد لغاية دلوقتي؟ 536 ولسه فاضل الناحية التانية. 536 و10 يعني 546 وتلات دكاترة وتلات مسعفين يبقى 552. حلو، واتنين مأذون. أنا جايب اتنين مأذون على فكرة، واحد لباسيوني وواحد لشوكار. يبقى كده 554 فاضل لنا واحد أحب. الحمد لله قربنا نكسب. شفت ماما حلوة ازاي؟ وليلتها كمان حلوة. ده احنا ليلتنا زي الفل ولا ايه؟ يا وش السعد. راقبيهم بقى، انا هطلع اجيب اي حد من بره. ماشي. طب استنوني حتى لما تدفنوني وبعد كده بقولي ماما حلوة. بعد الشر عليك. انت اللي خدت الموبايل؟ ها؟